كما عودتكم توب هاوس ديما جديد وديما الزاز والتفركيس والتاويل. donc دخلت لكم بنات الخير هاد la cage فيه ثلاثة ديال الطبقات وجوج كراجات، donc فيه 3 étages، كبير، الحجم ديالو كبير vraiment. donc هاد la cage بنات الخير كيبقى 280 درهم، 5600 ريال، ثمن جد مناسب par rapport la qualité ديالو. donc جبت لكم هاد le modèle ديال المبخرات، كما كتشوفوا un modèle زويون و c'est اخر موديل اللي خرج في المبخرات هو هذا، c'est en cristal. Voilà mes chères، donc المبخرات زويونين وانيقين، هادي 150 درهم et aussi صلاحو cadeau في هذا الشهر المبارك. هادي 160 درهم وهادي 170 درهم. نقدروا ناخذوهم بثلاثة ونحطوهم في le coin ديال le salon، شي حاجة زويونه. والكريستال غير مسيحه من الغبرة وها هو كيرجع بحال جديد. جبت لكم واحد ال pack غزال وراقي ديال المبخرات كما كتشوفوا. Alors درت لكم هاد المبخره en cristal، راه الحجم ديالها كبير وتقيقله زوينه. ودرت لكم هاد اللعيبة هادي حتى هي en cristal، زعما الزاج cristallisé ماشي ال cristal vrai. Donc هادي كنديروا فيها البخور ومعها هاد الشميعه artificielle كتجي زويونه في المنظر. هادي راه elle est en plastique، فيها هاد اللعيبة ديال الضو كنشعلوهم. وهاد البلاطو هذا راه il est inoxydable، معروف ب la qualité ديالو. انا نوريه لكم، هذا ديال ال inoxydable زوينين صغير، كنجمعوا فيه هاد ثلاثة ديال les articles ديالنا. Donc كيجي ensemble راقي وزويون، كيبقى ب 200 درهم. هذا اربعة ديال les articles ب 200 درهم فقط. مرحبا بكم.